جاكي. الو. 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 تي وينك؟ الو. يا ولدي الو. تجاوب. الو. الو zapping. الو zapping. الو zapping. الو. الو عسلامة. مرحبا. بالله سي محمد علي بن جمعة معايا. اي مرحبا اخوي. بالله سامحني ما نعرفش كان مش مقلقك الساعة باش نحكي معاك في موضوع، ان شاء الله ما ناخذلكش برشا وقت. بارك الله فيك. شكون معايا؟ يعني حبيت نتعرف عليك، عندي فترة الحقيقة عندي مشكلة متعبتني شوية، مأرقتني معناها ومستني في حياتي الخاصة والمستقبلية، فهمتني؟ أنا إن شاء الله مش أنا السبب. معاك سالم، مش مشكلة لقب ربي خويا محمد، سامحني كي نقول لك خويا محمد. ما يسالش عليك أمان الله، ربي يستر ربي يستر. مشكلتي ممكن أنت عندك لا فيها لا ناقة ولا جمل كما يقولوا. أنا ربي أعطاني شوية صبر، غير هوني مؤمن، فهمتني؟ الحمد لله. أنا عندي عام تقني معرس، فهمتني؟ أيوة. والمدام تاعي معناها متخرجة من الجامعة، لكني بصراحة من قبل كانت أنت ال fan متاعها. oui oui oui. عاد أنا مشيت من الأول على أساس خذيتها حالة عادية معناها، فهمتني؟ لكن نلقى الشيء من نهار كل نهار ويزيد، كل نهار ويزيد معناها. تتفرج مش مشكلة، تتبع كذا، لكن مرة بصراحة شفت ال page فيسبوك نتاعها ونلقى نوع من الحوارات اللي بصراحة قلقتني شوية، باش ما نقولش كلمة أخرى. فهمتك. هذا sur profil نتاعي زعما. سي محمد أنا طلبتك باش نسألك، مانيش واحدة، ما نحط روحك في بلاصتي. لا لا لا، أنا نتبع فيك للآخر، وكي قلت لك أنت بحت لي بسرك وتحكي لي تفرغ في قلبك، أنا ما نجم نكون كان معاك أو مش ضدك. معناها كان انا نطلع في الحكاية مشكلة، معناها نولي انا مذنب زاد اذا نحكي مع امراة معرسه وتم فيها التعبير مثلا معناها. اي قلت لك بربي حط روحك في بلاصتي. عندك الحق، عندك الحق. لو احنا رجال في بعضنا عندك الحق، حاجة كيما هكا كيما تقول انت مشهور عنده fan، ما تتجاوز الحكاية تولي حكاية اخرى، معناها تولي مقلقة. مقلقتني على الاخر. انا سايست قلت لك الاساليب البيداغوجيه الكل استعملتهم معاها على اساس باش نتجاوزوا المرحلة. فهمتك. معناها تصور انا من سالم تولي عيطت لي مثلا دالي، وبعد شنو كي قلت فاق دالي قالت لي ليه نتربش بيك دالي، معناها وكان باش بعد اللي عرفت الحكاية. donc الله يرحم والديك تكتب لها اللي تطلبوا مني باش نعملوا راه. كيما كتبت لها الكلام الاخر عاود لها قول لها راهو بطلت وحكايات. شوف اعطيني توا التصويره الموجودة في الفيسبوك اناهي باش نعرف انا، خاطر ثم des faux profils. في ال PC نتاعك نحط تخرج بالمرسياز انت وعامل لك اللحية محصورة هون. بس لحظة نشوف، لحظة شوية يا خويا. انا ما نجم نقول لك معناها je suis désolé، mais استنى نشوف est-ce que معناها ثم شكون خاطر انا معناها ترجع في روحك، تطلعش انت وماكش عارف روحك. لا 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 مانيش انا sûr. تاني خاطر دخلت بصراحة تعرف وقتاش فاضل الكيس، خاطر موعد الحب وكي دخلت معناها نلقى شيء رهيب. و déjà هي قالت لي مش تمشي غدوه كان عشنا، قالت لي باش تمشي لدربوها مش تعدي نهار كامل، هو وكي دخلت نلقى على اساس مش تتلاقاو ما نعرفش في restaurant واحد انت وياها معناها مستدعاها ولا كيفاش وما نعرفش. شوف انا مراة معرسه ما نحكيش معاها بالزعبين وكذا، وحتى les fans الاخرين ما نحكيش معاهم انا بالمنطقة ذي، وخاصة ميساجات privées قليل وين نجاوب الناس. mais sinon انا نجم نقول لك كان سامحني كان واحد خذا اسمي وعمل حاجة كيما هكا. اي انا شنو نعمل تو؟ هي هذيك نجم نعاونك انت تعاوني تدخل ال profil اللي فيه المرسياز. ما نحب نعاونك انا في كيفاش نجم نعاونك؟ انا ما عنديش علاقات مع les fans نتاعي، حتى في الكلام ولا تليفون ولا اللقاءات ما نعمل. محمد يعيش خويا تو كي تقول لي كمان هكا انا تو مش question، انا نصدقك تو نفهم نصدق، لكن المراة عندي انا نرقد فهمت ولا تستناني نغمض عينيا وتمشي معناها نغمض عينيا نرقد وهي تمشي تشد ال PC للكامل ليلها نهار ونهارها ليل، فهمتني؟ والله شيء معقول، شيء يحشم. شوف انا نجم نقول لك انا انت عندك الحق تتحير على المدام، مش حتى على المدام، على روحي انا محمد. اذا كان انتم متفاهمين تكون fanatique بفنان ولا كوارجي ولا مغني ولا اللي هو، هذوما ثم des cas يلزمهم psychiatre. انا قلت لها بصراحة، قلت لها كان عندك حد في حياتك و c'est pas la peine معناها قص. اذا كان انت تو تقول لي يا اخوي انا متفاهم معاها ومتفاهمين واحد، انا ما يقلقنيش، مش مستعد نكمل حياتي مع حد ما يحبنيش. لا لا لا، غلطه الحكايه، لما تفهمين لحد شيء يعجبك شي. تو انا كيفاش نجم نعاونك؟ نجم تحب حتى نتقابلوا ونحكيو؟ نجم. هانك كي تقابل معاها قول لها انت. نقابلها ونقول لها انت تكذب ولا مش بالحق. انتم تو en principe مش تتلاقاو في عيد الحب في ال restaurant. تقول لها راني حليت انا الفيسبوك نتاعك وريت ال discussion، احكيو بصراحة وبالسياسه، معناها مش لازم عارك وخصام. هي انا لازمني نكون عارف contrepartie، لا انت ماكش انت. لا مانيش انا sûr، معناها نجم نحلف لك بالايمانات كما يقولوا. انت غدوه كان عشنا شنو برنامجك؟ باش راك ماشي لل restaurant ولا مثلا؟ هل 14 فيفري هذايا ما عنديش فيه، معناها ما نمنش بيه. ما شنو معناها هي عندها rendez-vous مع الدليل تاع الانترنت. هي دي مكتوبة غدوه باش نتلاقاو في restaurant كذا، نتعشاو مع بعضنا، وهي déjà سبقت لي déjà باش تمشي لدربوها نهار كامل وكذا وحكايات، فهمتني؟ هي ما نستناها غدوه كان عشنا نمشي نقعد نستنى قدام ال restaurant باش نراك انت ولا ماكش انت، ولا انت خاطر صريحتك تقول لي ما تجيش وما تجيهاش وباش نعرف يا ترى ماكش انت ما فهمت شيء. خويا اذا لزم باش تشوفها وتشوف شكون هو السيد هذا المنتحل الشخصية، لازمك تجيب زوز ولاد عمك وتستناو هذا في الدولة. عليه عاد كان تجي ولاد عمها مش انت كان انت اجبد روحك. ولاد عمك انت تقبضوا عليه هذا السيد اللي منتحل الشخصية. شنو ترى؟ شنو الحل اللي تراه انت؟ انا الحل غدوه كان عشنا كي مش تمشي هي لل restaurant ما تجبدش بها انت، معناها خاطرك مش تجبد بها عبارة جبدت بيها. يلزمني نمشي لل restaurant. تمشي واقعد وفسر لها، انا نشوفها كي من هيك وما نجيبش ولاد عمي تهنى راه، والله لا يمسك حد يا محمد، والله لا يمسك حد، والله العظيم اقسم بدين الله هذا وعد، والله لا يمسك حد. ايجا انا نقال حل واحد ما تسمعنيش. باهي خويا اللي تعب مبروك. انا غدوه كان عشنا الصباح حنشوف مش انا تاع ال restaurant ما نعرفوش وين. تمشي زيد نتبع الراها نشوف بدلت شرايها، ناخذ المعلومات الكل كاين نولي نطلب. تحياتي كامل انا توا عام كامل يعلم بيا ربي كيفاش قروضات ومخنوق، لا نهار ريت منها حاجة، هاو شكشوكه حره، هاو الاخرى ناقص الملح، وكادوات مصلي عني بيها ورا فيها cadeau وحكايات، والواحد يعلم بيها ربي. انا نعطي في الكادوات معناها هي مش تعطي cadeau، انت مش تعطي cadeau، انت تاخذ المراة وتاخذ وتزيد cadeau، والله يدي حصيل والله يرحم والديك. غدوه كان عشنا وقلت لك عليك من الله. باهي خويا باهي. يا محمد يا محمد محمد يا محمد، والله الوضعية صعيبة راني نعيش فيها. عندك الحق. انت تضحك ما نعرفش خاطر انت تضحك مانيش معناها يعلم بيا ربي. والله على اعصابي يا محمد. نضحك على الوضعية. انا على اعصابي راه. كيفاش والله عاد انا ما تباليش بيه. dans tous les cas حنشوفوه، كانوا هو وكان مش هو تجي انت، فهمتني؟ وبالكش تجي انت وهو وبعد هنا شديناه هو الاخر. كي يطلع انت مش هو. لا وكان نطلع انا ثم مني زوز وانا في باليش. هي دي انا نشد اللي حاجتي بيه وتو نقول لك. انت ماك متاكد ماكش انت. لا متاكد. هي كهو الباقي خليها عليا اخويا. انا ما في باليش بروحي. لا سامحني عادك يا محمد. مشكلة كبيرة. لا ها بالحق محمد. لا surtout بلاش مشاكل معناها. لا ما ادري انا ما عندي، انا قلت لك ولاد عمي مش يتدخلوا راه، انا قلت لك ما تخافش. والله لا يتدخلوه. نهار الاثنين ان شاء الله، من الماضي ساعتين. نهار الاثنين ان شاء الله من ساعتين ما ثلاثة. اي فهمتني؟ تحط اذاعة المنستير. مع السلامة. ça va مرت الراجل توا هكا توا. يعطيكم الصحة وسلموا لي على المستير. ملا زابين معكم محمد علي بن جمعه، الى اللقاء. زابين.